السلام عليكم ورحمة الله، كيف صحتكم؟ إن شاء الله كويسين. أول حاجة أعفوا لي لأنه طولت منكم، عارف والله المرة اللي فاتت قلت لكم إنه خلصت الامتحانات وإن شاء الله كان مفروض أرجع أقوى، لكن للأسف يعني خلصت الامتحانات من هنا. كنت فاكر حأجز شوية أو ألقى لي نفس أقدر أرجع لكم بيه، بس للأسف لا. الأسبوع اللي بعده طلع عندنا كمية من الضغط واتصالين والمفروض نعمله وبداع، فما قدرت أسهر عليكم كثير. والآن أنا في ليفربول، ده الباص بتاعي يا دوب نزلت منه قبل شوية. السلام عليكم، كيف الحال؟ ان شاء الله بخير. تمام. لانه احمد ما قصر، عزمني على البطوله بتاعته. احمد تذكروه كان ظهر معانا في واحده من الفوقات اللي فاتت، وكده الحمد لله وصلت لندن بسلام. وجبت لكم الليله معاي منو؟ احمد ياسر. متذكرين كان مره كده في الفيسبوك، فجاه الفيسبوك كله كده بقى السوداني اللي فاز بالبطوله في لندن. عنده بطولة بتاعت كمال أجسام ما شاء الله عليه، وشارك قبل كده في واحدة، ودي واحدة تانية هسي مشارك فيها. وليه حاولت انه اقابله تاني واوريكم ليه؟ عشان اوريكم انه بجد ما في مانع انه اي زول في الدنيا دي يحقق حاجة هو دايرها. وحتضغط هو الموضوع ده تصعب ويش، وقدر ما تضغط وقدر ما يعني الموضوع يضعب لك في النجاح حيجي. صح فكونك والله ما فبجد زي ما قال لكم انه النجاح حاجة ثانوية، انت اعمل الحاجة اللي بتحبها او شغفك في اي شيء في الدنيا، تمام؟ والنجاح حيجيك حاجة معاها، عرفتوا كيف؟ بس انت اعمل، ما عليك الا انك تبذل جهد وتبدا وانجز. انا اذا تبدا اي شيء ابداه، ما تقعد تنتظر لبكره. الزمن بيمشي والسنين بتعدي. يعني انا حاسس اخر مره كان لقيت محي كان شهر 11 12 ده، حاسس الزمن مشي وعطاني عندي بطوله السنه دي. لما ترجع كده وتعاين في حياتك وتشوف تلقى انك فينا عملت شيء تنبسط تفتخر به قدام ناسك قدام اهلك وقدام نفسك اولا. تحس انك انت ذاتك كده ساتسفايد من اللي بتعمل، يعني صح؟ كده صح. اوه الشعر جاهد كالعاده، جد لازم اني حلاقه الصراحه. يعني ما كثير بيقابلوني ناس بدوني دفعه معنويه زي وحميد، ما اقطب عليكم. كثير من المبادئ اللي هو بقول انا اوريدي في راسي، بس كل ما اقابله بيذكرني بها اكثر. عرفتوا كيف؟ معنا مصطفى وباسل اصحاب ابو حميد، كلنا جايين هنا عشان ندعمه. ما قصروا والله، شفت اشكرهم والله الاثنين. محي يعني من اسكتلندا لحد هنا عشان يعني تسبورت ساعدني برضه في البطوله وكذا، جيت معي مو مقصر والله. بالرغم من انه انا زي ما قلت لكم مضغوط جدا بموضوع القرايه وغيره، لكن لا والله يستاهل انه اجي عشان الويكند كده موتيفيشن وحماس شديد. كونه محي يجينا من اسكتلندا لحد هنا. اهم حاجه شنو؟ احنا جايين هنا عشان ناخذ واحده من الميداليات الثلاثه. ان شاء الله ان شاء الله. يا سلام. المايند سيت، الفكره الاول، ما انا ما اجي عشان الثاني. شوف دي الحاجه المفروض تحطها في راسك، تجي للاول. بس دائما نقول داري الاول عشان لو حصل الاسوء تجي الثاني والثالث، لكن ما تقول انا جاي داري اجيب حاجه من التوب 5 من التوب. صح 100%. انا خلنا ابقى فلوجر جديد. كيف دقيقه التيبس اي انت ماسكه صح طبعا. الليله خلاص انا كده مسكت الفلوج. المهم انت برا. اوكي خلاص شلتها مني. حيقبض الريكورد انا عامله، ما اعرف. اشوف المهارات بتاعت الفلوج نصلحها شويه في ليفربول. لسه فتح ايوه جابني اخيرا. شكله مستلم الفلوج كويس. اساعد في المهارات بتاعتي في ليفربول. حسي نفتش في مكان ما نتعشى فيه وكذا كلنا. حسي كان دخلنا واحد بس ما المنيو والنظام بتاعه ما نفع، فحسي هنشوف حته ثانيه ان شاء الله. معانا هنا مصطفى، معانا باسل والود محي. تعال يا اصلا في فلوج حقي ده القناه جديده. لا مستلم كويس كويس. لازم اعرف على الناس في القناه بتاعتي يا جماعه وكذا. الفلوج المهارات كيف يا جماعه؟ عملوا كومنت عشان لو كنت كويس انا ممكن ابدا واحد كده. حلو. قلت لك اكثر واحد عجبك يا تو؟ لا السودان والجلابيه. السودان والجلابيه. حلو. واضح انه ده من اكثر الفلوجات اللي عجبتكم، بس اكتبوا لي كمان اراكم شنو اكثر الفلوج عجبكم حتى الان. اكتبوا لي في التعليقات، قولوا لي اراكم شنو.
بسم الله. السلام عليكم. صباحية ثاني يوم، بس ماشي في الشارع كده، جيت مر بحي فيه بيوت سكن، يعني دي الحتات الساكنين فيها بجد عينه شكلها كيف، يعني كلها تقريبا اشكالها زي بعض، وكلها تحس اتبنت في ال 1900، من برا شكلها كله قديم كده، عرفتوا كيف؟ وده شكله واحد من الاحياء السكنيه اللي هنا، ما معناه كل المناطق السكنيه شكلها كده، لكن ده شكله كده عينه. ده الطوب الاحمر، هو اصلا الطوب الاحمر اللي احنا بنعرفه اللي هو كان بيستعمل في البناء من زمان، يعني يا هو ده الطوب اصلا لونه كيف، وهنا بدوه لون بوهيا عشان يغيروا في شكله شويه يعني. بالمناسبة ده نفس المكان اللي جينا ماشيين فيه امبارح، عينه شكله هسه مختلف. كيف هنا؟ رايك شنو مصطفى في المكان مقارنة بامبارح؟ فرق كبير مع الضوء بتاع النهار اللي بتشوف الحلاوة بتاعته، صح؟ قلت شنو يا مصطفى؟ تايتانيك. التايتانيك المصغرة. وقلت ده شنو؟ ايوه قلت اكفال الحبيبه. شايفين السياج ده كله من اوله هناك لحد تقريبا اخره كله معلقه فيه الطبل اللي عرفت زي اللي بيجيبوها في الافلام ديك، زي ما قال لكم قبل شويه مصطفى، اكفال الحبيبه هي نفسها بالضبط كده زي بتاعه باريس. بس وصلنا للمكان اللي حيكون فيه المنافسة بتاعت أحمد، ويلا نقول بسم الله. بصي وصلنا حتة المسرح، شكله كبير والمقاعد كمية، واضح انه حيكون منافسة من الآخر. يلا ان شاء الله ان شاء الله احمد يطلع في المراكز الأولى بإذن الله. ايوه. There's only two in here, so you need to give as much importance as you can. As we said, they're only juniors. The future of one of our executive committee. هسه الآن باقي دقائق تقريبا لأبو حميد عشان يخش في المنافسة بتاعته. رأيك شنو يا باسل بما إنك كنت شغال معاه في التدريب وكذا والتجهيزات؟ والله أحمد سوى عليه وما قصر، جهز لحد ما شيكنا عليه قبل الباك ستيج، يعني كان جاهز، الباقي بعدنا على الله إن شاء الله. إن شاء الله إحنا علينا نشجعه بس. Number 22, Ahmed Saleh. Our second competitor. أبو حميد كبير، وحش جامد. وحش والله. ضربه سلات ميل شويه. البطل يا احمد. ما اكله. كبير مركز اول ان شاء الله. اضرب الفاره خليك ثابت. البطل من اللي انا شايفه هو احمد ما شاء الله ياخذ الاول ماكله ان شاء الله باذن الله. Okay, Stephen, could you take the second place trophy and an invitation to the British to competitor number 23? الاول كبير. You received an invitation to the British finals and also an invitation to the IFBB events. Is competitor number 22, Ahmed Saleh. وحش والله كبير وحش والله ما شاء الله. طبعا ابو حميد فاز المركز الاول. ايوه والله جاب المركز الاول ورفع راسنا، وبجد يستاهل انه جينا، وكلنا كل واحد فينا ساكن في مدينه بعيده جدا من هنا جينا عشانه. اخذت لكم واحده من صوره قبل 3 سنين او 4 سنين تقريبا، شوفوا شكله كان كيف والان شوفوا شكله بقى كيف، بس عشان تعرفوا انه ما في شيء في الدنيا دي صعب. اي زول بيقدر يصل للحاجه اللي دار يصل ليها لو بجد تعب عشانها وقضى فيها زمن وبذل فيها مجهود. فان شاء الله تستعملوا قصه احمد دي، او احمد ده يكون مثال لكم في انكم تصلوا لاهدافكم
اهدافكم. احساسك شنو يا باسل؟ فرحة شديدة على الرغم انه ساكن في مدينة مختلفة، كمان بيجيني بمشي ليه على الرغم من انه طالب يجريني يعني. وهو اصعب حاجة نحن كنا نتكلم معه انه البالانس بين القراية والتمرين والضغط حق الذات، وتعب والله تعب يعني. خدت ايفورت خدت وور، ودائما كان بيقول لي انا داير ارفع راس السودان، داير اعرف يعني يقول للشباب انه نحن ممكن كالسودان انت ممكن تعمل اي حاجة. شوف الكلام اللي قلت لكم قبل شوية، اي حاجة جاب اول جاب فيرست يعني جاب المركز الاول، جاب من التوب 3 يعني. شفتوا ده الكلام اللي قلت لكم قبل شويه عشان تعرف انه بجد الواحد لما يفكر في الحاجه اللي داير يصليها بيصليها. قصه وما فيها كلها انه تقنع نفسك، يقنع نفسه، يكون العزيمه في نفسه. ثاني الشغل والتعب عشان دي حاجات ثانيه، بس اقنع نفسك انه انت بتقدر تعمل الحاجه اللي داير تصليها. بس اؤمنوا بنفسكم باختصار. صوروا خش صلوا عليه، صلوا عليه. تاهلات كده قبل اي حاجه طرحتونك اول حاجه. اقسم بالله مبسوط منك لما بهناك حبيبي يا والله تستاهل. تعبت وتحصلت الدائره في الاخير صح؟ الحمد لله المركز الاول معاه تأهلات الحمد لله. الحمد لله والله. فيرست بليس UK ناشونال UK BFF. كنت متأهل لبطولة العالم شهري، ما اعرف كم بطولات. اربع بطولات مدفوعة على حساب UK. يا اقسم بالله الف مبروك. لا بجد الف مبروك. السنة في الجروب بس. كده الحمد لله البطولة بتاعت ابو حميد خلصت على سلام، بس نتوكل نرجع الفندق نشيل الشنطة بتاعتنا وبعدها على محطة القطر عشان نرجع غلاسكو. يلا نقول بسم الله. والحمد لله كده جبنا الشنطة وركبنا محطة القطر. قبل شوية نزلت من القطر ده هنا، المفروض انتظر قطر ثاني ان شاء الله حصل بيه محطة ثانية، ومن هناك حركب باص امشي بيه غلاسكو. تمام كده ركبنا القطار الثاني ان شاء الله. المفروض نوصل المحطه الجايه بعد ساعه و25 دقيقه تقريبا. فاهم حاجه شنو؟ نظبط المنبه في التليفون عشان لما نوصل ان شاء الله المنبه يضرب لا قدر الله لو الواحد سهى ولا كده. دي من الحاجات اللي بتذكر. وبما انه عندنا شغل كثير في الجامعه نقدر نستغل الوقت ده في انه شنو نكمل شغل. والحمد لله انه معايا اللابتوب دائما. يلا نقول بسم الله. بس الحمد لله وصلنا المحطه الثانيه، نزلت من القطر المفروض نمشي نركب الباص. وشكله ده الباص لانه ده الناس واقفه هنا. بسم الله. بسم الله. السلام عليكم. طيب كده الحمد لله والشكر لله وصلنا البيت بالسلام. وبالمناسبه لو ما كنتم مشتركين في القناه حتى الان يا ريت تشتركوا بانكم تدوسوا الزر ده عشان تاني كل ما ارفع باذن الله فلوجات في المستقبل تصلكم لحد عندكم. وبعد ما تشتركوا تاكدوا انه كل ما تحضروا اي واحده من الفلوجات تدوسوا عليها لايك، لانه بدوستكم على اللايك ده بتدعموني انا. وبالمناسبه احب اشكر سوداني فلوجر لانه ترجم واحد من الفلوجات اللي فاتت. هو سوداني عنده قناه في اليوتيوب في بريطانيا هنا، وبرضه بدا ينزل فلوجات. حاولوا تشوفوا فلوجاته هنا. وبرضه بالنسبه لموضوع انه قطعت عنكم الفتره اللي فاتت دي، صدقوني الايام دي الجامعه قاعد تزيد علينا الضغط بشكل ما طبيعي، بس باذنه تعالى حاحاول زي ما القى لي فرصه انه اصور فلوج وارفع عليكم. فلو غبت عنكم تاكدوا انه مضغوط في الجامعه، وزي ما قاعد اقول لكم كل مره ده الانستغرام بتاعي، تابعوني هناك لانه معظم الوقت بكون بنزل في الستوريز بتاعته. فلحد هنا كان معاكم موحد بدوي، اشوفكم باذن الله قريبا في الفلوج الجاي. يديكم العافيه. السلام عليكم ورحمة الله، كيف صحتكم؟ ان شاء الله كويسين. هسه جيت اصور المقطع ده بعد شوية ذكرت انه انا المفروض امشي احرق، المفروض امشي اجيب حاجات من البقالة. قلت لي ما جاوب على الاسئلة وانا بعمل في الحاجات دي كلها. يلا نقول بسم الله. اول سؤال من علا درار 200 جاي السودان. كيف بديت اليوتيوب؟ لانه نفسي ابدا بس ما عارف ليه بخاف وبحس اني ما بنجح. Are you going to do vlogging full time as a job I mean or it's just a hobby؟ هل انا بعمل الفلوجات دي كشغل لي ولا بعملها كهواية؟ كيف تم قبولك في اسكتلندا لدراسة الماستر؟ وهل كل زول ممكن يعمل ماستر او في عقبات؟ انت بتمنتج باي لابتوب واي برنامج؟ هل انت درست المونتاج ونوع البرامج اللي بتستخدمها في المونتاج؟